مرة حاولنا فعلا أن نكون منظمين في حياتنا وفشلنا، وإذا سعينا لذلك نجد أنفسنا سرعان ما نعود للفوضى حتى أصبحت شيئا مسلما به. ولكن هل اكتشفنا يوما أن التعامل مع ممتلكاتنا بتنظيم والتخلص من الزوائد له علاقة كبيرة بطاقة إيجابية تنبعث فينا وتعطينا القدرة على الاستمرار؟ إذا لندع المجال لأنفسنا ونجرب استراتيجيات يعطينا إياها هذا الكتاب نحو حياة أكثر نظاما. ما هو التنظيم؟ يتصف التنظيم بكونه لا يعبر فقط عن توفير بيئة نظيفة وصحية، وإنما يعبر أيضا عن كونه يصف صاحبه الذي تظهر فيه سمة الصفاء وإعطاء الأولويات أحقيتها والمعرفة الحقيقية للهدف. تتميز استراتيجية كون ماري بكونها طريقة جيدة ومميزة عن كافة الطرق التي اعتدنا عليها. تعتمد هذه الطريقة على مجموعة من القواعد التي توجه عمليات الفرز والتنظيم والتخلص من الزوائد، وذلك بالإضافة إلى تفعيل العقلية الضرورية لخلق بيئة عمل وحياة نظيفة منظمة، كما أنها تربط العلاقة بين التنظيم المادي القائم على أثاثك وغرفتك بالتنظيم المعنوي العقلي القائم على حياتك ومهامك. لماذا نفشل في التنظيم؟ ترجح الكاتبة أسباب إخفاقنا في التنظيم إلى طبيعة المجتمع، فالمرء منذ ولادته وحتى دخوله للمدارس إلى أن يكبر نراه يعاقب إذا أهمل ترتيب غرفته أو مهامه، لكننا لم نره مطلقا يتلقى مفهوم التنظيم وآدابه من مسؤوليه كأبويه ومعلميه. كما أننا نرى أن مناهجنا التعليمية لم تهتم بتعليمنا التنظيم والتنظيف حتى لو بهدف معنوي أكثر ما هو مادي. إذن كيف للدول أن ترتقي إذ لم تهتم مناهجها التعليمية بالتنظيم والتنظيف كما تهتم بتعليم الألعاب الرياضية والطهي؟ لماذا وكيف نسعى إلى التنظيم؟ كم مرة عندما كنا طلابا نتعرض لضغوط المذاكرة في الليالي السابقة للامتحان ونشعر أن الفوضى التي تملأ الغرفة تحول دون التركيز والحصول على البيئة المناسبة لذهن صافي يستطيع إتمام مهمته، فنربط الأمر بالتنظيم. والحقيقة أن التنظيم يجب أن يعد وسيلة لا غاية أو هدف في حد ذاته، كما أنه وسيلة في غاية الأهمية لأنه سيسهل الطريق بشكل غير متوقع. ما هي أهم نصائح استراتيجية كون ماري؟ أولاً، تخلص من الزوائد في جولة واحدة. أول نصيحة تتبناها الاستراتيجية هي أن تتخلص من جميع الزوائد في جولة واحدة، لا تدريجيا ولا على مرات متكررة، بل في جولة واحدة يتم فيها التخلص من كل ما لا تحتاجه وإبعاده عن محيطك تماما. يسمى ذلك بالتنظيم الشامل والسريع، والذي يعد المخرج الوحيد من مأزق الفوضى التي قد تعود مرة أخرى. والسرعة المقدرة التي تعنيها الكاتبة هنا هي حوالي 3 شهور، وهي فترة ليست بطويلة. يعتمد هذا الترتيب على عنصرين رئيسيين، أولهما التخلص من الزوائد كما ذكرنا، وثانيهما تحديد أماكن الحفظ والتخزين، ويجب ترتيب هذين العنصرين بحيث لا يسبق الثاني الأول. ثانيا، لماذا نحتاج إلى التنظيم؟ أما النصيحة الثانية هي أن تتخيل هدفك ووجهتك، فالنظام كما قلنا يعتبر وسيلة لا غاية، وهذه الوسيلة ترتبط بهدف يجب تحديده قبل أي شيء، وأن ترى ما الهدف الأكبر الذي دفعك للسير نحو التنظيم، لأنك ببساطة لن تستطيع السير نحوه خلال تواجد هذه الفوضى. ويجب التنويه هنا إلى أن التخلص من الزوائد يخضع لعدة قواعد، أولها أن تكون تلك الزوائد هي التي فقدت فاعليتها وقدرتها على العمل، وكذلك هي تلك التي فقدت رونقها وجاذبيتها كالملابس والأحذية مثلا. ولكن ضع في الاعتبار تلك الأشياء
التي رغم ما مضى عليها من الزمن إلا أنها لها قيمتها الخاصة ورونقها، كما أن لها ذكرى خاصة بالنسبة إليك مما يبعث السعادة لنفسك. ثالثا، الترتيب وقوانينك الخاصة. تكمن النصيحة الثالثة في اتباع الترتيب الأمثل للأنواع والأصناف، ويعني هنا أن تقوم بإخضاع منزلك للنظام وفق قوانينك الخاصة. يجب أن يكون ترتيبك الأمثل لمقتنياتك كالتالي: أولاً الملابس، ثانياً الكتب، ثالثاً الأوراق، رابعاً المتفرقات والمقتنيات ذات الذكريات العاطفية، خامساً الصور. سنتناول كل واحد منهم بالتفصيل. أولاً تنظيم الملابس. نلاحظ هنا أن هذا الترتيب يتدرج من الأسهل للأصعب، وعندما تتعمق في كل عنصر كالملابس يجب أن تقوم بترتيب أصناف ملابسك أيضا، كالملابس العلوية والسفلية، وكذلك الجوارب والحقائب والملابس الرسمية والأحذية. سيكون من الممتع أن يصبح لكل صنف من هذه الملابس مكانه ونظامه، فهذه الدقة تمنحك سعادة، كما ستوفر لك الكثير من الوقت الذي ستستنفذه في البحث عن الضائع منها. بالطبع ستخضع هنا لطريقة التخلص من الزوائد، ولا تستغرب عندما تجد أن ثلث ملابسك لم تعد مستخدمة لشهور عديدة وربما لسنين، لذلك يجب التخلص منها حتى تنتقل للتخزين الصحيح المعتمد على الطي. ثانياً تنظيم الكتب، والتي ستخضع بدورها أيضاً إلى مفاضلة للتخلص من الزوائد منها. لمساعدتك في كيفية المفاضلة يجب أن تقوم بتقسيم الكتب إلى 4 أقسام، وهي الكتب العامة أي التي تقرأها بهدف المتعة، والكتب العلمية أي المراجع والقواميس مثلا، ثم الكتب المهنية التي تخص عملك. بعد ذلك تأتي الكتب المرئية كالمجلات والصور. سيساعدك هذا التقسيم على معرفة أي الكتب التي ستحتاجها فيما بعد، وما الذي لن تحتاجه ويمكنك التخلص منه. توجد مقولة عليك تذكرها، وهي الإرجاء يعني الانتهاء، أي أنك عندما تخلق حجة باعتبار أنك قد تحتاج هذا الكتاب وستعود لقراءته في وقت لاحق، فاعلم أنه بذلك انتهى صلاحيته بالنسبة إليك، ويجب أن تتخلص منه لأنك لم تعد بحاجة إليه. ثالثاً تنظيم الأوراق والمقتنيات والصور. بالنظر للعنصر الثالث وهي الأوراق، فكونك طالب أو تعمل في المجال الإداري ستدرك حتما أهمية ذلك العنصر ومدى تواجده في حياتك وأمام عينيك طوال الوقت. أنت تجد نفسك محاطا بأكوام الورق، هذه التي ربما معظمها لم يعد له فائدة. النصيحة اللازمة هنا أن تتخلص منها جميعا بدون رأفة، وبالطبع دون التي تستخدمها في الفترة الحالية فقط، والمتبقي منها وما تحتاجه يجب أن تقوم بتخزينه في قسمين: الأول يحتاج إلى الحفظ، والثاني يحتاج للتعامل الفوري. اعتمد في ذلك على مبدأ الأولوية. ستخدمك هذه النصيحة حتى عند عودتك لاستخدام ذلك الورق مجددا دون العودة إلى الفوضى. رابعا المتفرقات والمقتنيات ذات الذكريات العاطفية. المتفرقات والذي يعني تلك الأشياء والمقتنيات التي تكون حولك دون أن توليها أي اهتمام، يطلق عليها باليابانية كومونو، ومنها منتجات العناية بالبشرة والشعر، كذلك الإكسسوارات وبطاقات الائتمان والأجهزة الكهربائية الصغيرة والمنظفات وغيرها. سيكون من المهم تصنيف هذه المقتنيات والتخلص من الزائد غير المهم منها، ثم تنظيمها وتخزينها تخزينا ملائما كل في موضعه. حتى أن الكاتبة قد نصحت بالتخلص من الهدايا الغير مستخدمة
باعتبار أن قيمتها كانت فيما نقلته من مشاعر تقدير واهتمام وليس في قيمتها المادية. عليك أن تتساءل: هل تلك المقتنيات العاطفية لها أثر في المستقبل فعلا؟ هل يفيدني أن أحتفظ بها؟ أم أن الماضي قد ولى بما فيه من ذكريات ونحن الآن نعيش في كنف الحاضر؟ ستجد أن إجابتك مهما كانت فهي تدفعك للتخلص من بعض المقتنيات وإن لم تكن كلها، وهذا كافي. فلا تتردد في طي بعض الصفحات من حياتك. خامسا، تنظيم الصور. بالطبع أنت تعلم أنك تمتلك العديد من الصور التي تشعرك بالفوضى، ربما الكثير منها متكرر والكثير في نفس المكان وبنفس اللحظة أيضا. لذا كل ما عليك أن تتخلص من تلك الزوائد ثم تنظم ما تبقى منها في مكان محدد بعد أن تقوم بفرزها وتصنيفها. وفي نهاية الكتاب تقول الكاتبة: عليك أن تلتزم بالبساطة في كل ما مضى، فالبساطة هي سر التنظيم وكذلك هي سر التخزين. كما عليك أن تكون متزنا غير مندفع، بحيث تدرك اللحظة الفارقة التي تجعلك تتوقف في الوقت الذي يجب أن تتوقف فيه فعلا. هذا كله يتعلق بكافة أمور حياتك وليس بالتنظيم فقط. يجب أن تكون ممتنا لكل ما هو حولك من أشياء، حتى ملابسك ومقتنياتك وأجهزتك أيضا، وكل نعمة أنعم الله بها عليك لتشعر بالطمأنينة والسلام. فأنت تتعامل بصدق مع كل ما هو حولك لاختيار ما سيكمل معك وما يمكن أن تتخلص منه، بدءا من أبسط الأشياء حتى أكبرها. هذه أهم النصائح لتنظم حياتك بشكل أفضل. شكرا لمتابعتكم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم منا كل جديد. مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.